الأصدقاء الكرام، مرحبا بكم في هذا الفيديو الجميل اللي سجلت اليوم بدون تجهيز، لأنني كنت خارج الفلة تقريبا. هذا واحد ديال اسطنبول في الفيافي، وحتى التليفون اللي كنسجل به الايفون نسيته في الطوموبيل وسجلت غير بتليفون عادي. داكشي علاش شوية الجودة ناقصة، ولكن المهم هو أن الفكرة تكون واضحة. على أي هاد القطيوطات اللي كتشوفوا فيهم هذا السنترو د اسطنبول. هنا راه ما بين آيا صوفيا والمسجد الأزرق. الخطوط كيفاش معززين مكرمين، الماكلة ديالهم إلى آخره. عندهم واحد الخويمات، واحد الدويرات، واحد البريريكات هما كتشوفوهم مفرشين وفيهم ناموسيات كما صغيورين راهما إلى آخره. مبرعين أحسن من مالين السميك اللي في المغرب، أحسن من السلم 8 واقيلا. شوف إلى آخره. هذا الشيء هذا موجود في جميع النواحي ديال المدينة ديال اسطنبول. هنا راها آثارات ديال 5000 عام ديال الرومان واليونان إلى آخره. هنا موجودين هاد القطيوطات. هنا موضوع الماكلة للكلاب، الكلاب تما معززين مكرمين بالطبيب كيدور عليهم. فالكلب هنا كياكل الماكلة وكيشوف في الخصة والما كيشرشر وكيخرخر، منظر جميل. شوف أحسن من وزير في المغرب. راه هو المسجد الأزرق اللي كتشوفوه، وهذاك الصومعة ديالو، وهاد الحدائق هي اللي ما بين آيا صوفيا وما بين مسجد السلطان أحمد. المهم اللي بغيت نقول لكم، شوف هذا النظام والانتظام، الناس خدات الحقوق ديالها لدرجة هذه هي البادية اللي جيت لها. كما كتشوفوا هنا راه خارج اسطنبول، راه الجبال كما كتشوفوا. فهمتي؟ شوف الدويريات، البويتات، البريركات ديال المشيشات في الخلا. هذه محطة الطوبيس كيوقف فيها الطوبيس. على أي هانما المشيشات هنا جالسين كيضلوا تحت الشجر. سولت مالين الدراري اللي كيدوزو من هنا شكون اللي كيعطي لهاد المشاشيات، واش مالين الدوار او لا؟ قال لك اسيدي راه كدوز واحد فارغونيطا او كويني وصغير يوميا كيدوز على هاد النقاط ديال الكلاب وديال المشاش، كيحط لهم الماكله والماء الى اخره، وكيقلبوهم واش فيهم شي برغوث شي دواء الى اخره، وكيهتموا بهم وكيضلوا ياكلوا ويدوروا وينعسوا في المواد ديالهم تما. ها هم حتى واحد ما كيأذيهم. هنا سبحان الله العظيم. المهم الا خرجوا الناس في مظاهرات هنايا في تركيا، راه ماشي كيخرج الا قبل الجوع والعطاش او الغلاء ديال شي حاجه، وانما هي معارضه سياسيه، لان العلمانيين الاتاتوركيين اتباع اتاتورك والملاحده عموما ما حاملينش هذا رجب طيب اردوغان، لان فيه شي شويه الريحه الاسلام. شوف شنو دار الناس، كل شيء بلاصتو، الطرقان معدله، كل شيء الى اخره. هذا حزب العداله والتنميه خدم المجتمع مزيان، حتى المشاش والكلاب تهلا فيهم انتم كتشوفوا. ولكن العلمانيين ما حاملينوش. علاش؟ لان بدا كيرمم في المساجد كيرممها ويعاود يصلحها، وكيحاول ما امكن باش يرد الناس للاسلام بواحد الطريقه الى اخره. العلمانيين ما عاجبهمش الحال، كيقولوا انت كتضيع الفلوس وكتضيع اموال الامه في تجديد المساجد او بنائها. شوف هذا راه مول سوق مغطى. شوف الكلاب فين جالسين بخير وعلى خير، والناس كيدوزو من حداهم. هادو راه ماشي كلاب ضال، راه عندهم الطوانق والحلقات والنيم والطبيب وكل شيء والمراقبه. شوفوا هنا واحد الدوار راه في الجبل، ما كاينش البريك حمار ولا ما كملهاش بالبنيه وجالس ساكن فيها مسكين معذب، كل شيء مجير مقادمصه ودوار هذاك. شوفوا هنا الطريق هذه في الخلا، هذه انتم كتشوفوا كاين الاماكن الدراجات واماكن الماره. واش تظاهروا الناس وحيحوا؟ ما كاين حتى شي حاجه من هذا الشيء. ولكن هكا الدوله والرئيس كيفاش كيفكر في الشعب ديالو، فبالسيف ما يبغيوه. لذلك ملي حاولوا يعملوا انقلاب، الشعب ثار ضد العسكر واحبط المحاوله الانقلابيه اللي دعموا آل زيد والعرب عموما باش يطيحوا هذا السيد، لان كيحاول ما امكن يرجع هيبه الاسلام والمسلمين في تركيا عاصمه العالم سابقا. ولا تنسوا متابعتي على قناه الاوديو سي تي في العرب البتار، فدائما هناك الجديد والجميل والممتع، وتابعونا.